Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. غادي نكملو دابا الفيديو الاول. دابا غندوزو للسؤال الثاني اللي هو الصالير نت ابيي. الوغ غادي نخدمو ديال مسيو صلاح ميم كالكول بالنسبه لمادموزيل عيشه، وغادي ندوزو غير مباشره من بعد مسيو صلاح ندوزو لمسيو علال حيت فيه واحد تريك. الوغ اون كومونس. باش غادي نوصلو للصالير نت ابيي غادي خصنا ندوزو من هاد لي زيتاب هادو كاملين. مور السالير بروت جلوبال غنحسبو السالير بروت امبوزابل. السالير بروت امبوزابل هو السالير بروت جلوبال موان لي زيليمون اكزونوري. شنو هما لي زيليمون اكزونوري؟ هما لانديمينيتي دو ديبلاسمون جوستيفيي، كاينين دي زانديمينيتي اخرين، مهم كاع لي زانديمينيتي صوف لي زانديمينيتي دو دوماج انتيري. الوغ نشوفو مسيو صلاح. مسيو صلاح عنده واحد لانديمينيتي دو ديبلاسمون جوستيفيي فيها 200. alors غنشدو salaire brut global moins 200 ديال لي زانديمينيتي عطاتنا 13885 sans plafond. موراها غادي ندوزو باش نحسبو السالير نت امبوزابل. خصنا نحسبو لي روتوني لا باردون لي زيليمون ديدكتيبل. غنبداو في الاول مع الفري بروفيسيونيل. شنو هو الفري بروفيسيونيل؟ هو السالير brut امبوزابل moins l'avantage le tous fois 20%. alors il a presque عقلين على دوك لي زانفورماسيون اللي عطاونا على مسيو صلاح، عطينا واحد لافونتاج دو 1500. alors salaire brut imposable moins 1500 fois le tout fois 20% عطنا 2477. البلافوند هو 2500. alors هادي راها صار من البلافوند. دابا غندوزو لا سي ان اس اس. لا سي ان اس اس كاينين جوج ديال لي ميثود باش نحسبوها. ميثود نيميرو 1 هي هادي اللي درت هنايا، هي كنشدو الاس بي اي كنضربوها في 4.48% عطاتنا 662.048 كبر من البلافون اللي هو 268.8. alors الميثود نيميرو 2 هي كنشوفو هاد الاس بي اي كنقارنوه مع 6000. الا كان الاس بي اي كبر من 6000 كنخدمو ب 6000، كان الاس بي اي صغر من 6000 كنخدمو بالاس بي اي. الوغ الا هادشي كالكوليناه غادي يعطينا هادي. الوغ هادي صار من البلافوند، يعني غنخدمو بالبلافوند. غندوزو دابا الامو. امو شناهي؟ امو تا هي الاس بي اي فوا 2.26% sans plafond عطاتنا 313.801. alors موراها غندوزو للسيمار. غنقول لكم واحد الحاجه بعدا، عندكم لا سي ان اس اس امو راهم اوبليغاتوار، راهم ضروري كل اونتربريز خاصها يكون عندها لا سي ان اس اس و امو. العكس ديال السيمار اللي هو اختياري على شاك اونتربريز. مثلا بغات دير السيمار اونتربريز ما بغاتش ديرو. الا باقيين عاقلين في الاول رانا درت لكم ليا في ليو ريسون شرحتها لكم في الفيديو الاول. 3% ديال لا شارج دو سالاريي هي هذه منين جبنا ديك 3%. alors السيمار هي الاس بي اي فوا 3% عطاتنا 416.55. دابا غندوزو للسالير نت امبوزابل. شنو هو السالير نت امبوزابل؟ السالير نت امبوزابل هو الاس بي اي هما لي زيليمون ديدكتيبل. شنو هما هاد لي زيليمون ديدكتيبل؟ هما الفري بروفيسيونيل، cotisation à la CNSS, cotisation à l'AMO, cotisation à les organismes sociaux, CIMAR, l'assurance mutuelle, etc. quel remboursement ديال l'emprunt فاش يكون عندنا اللوجمون ايكونوميك كناخدو الكابيتال بلس لانتيغي. فاش كيكون عندنا واحد اللوجمون نون ايكونوميك كناخدو غير لانتيغي. الوغ هنايا درت هنايا ها هي الاس بي اي موان فري بروفيسيونيل لا سي ان اس اس امو سيمار. هاد 800 منين جبتها؟ الوغ في ديك دوك لي زانفورماسيون اللي كانوا عاطينا على دوك لي سالاريي عاطينا بلي مسيو صلاح rembourse un crédit pour un logement non économique ديال 3500
فيها 800 درهم ديال لانتيغي. كيف ما الا باقيين عاقلين قلت لكم بلي اللوجمون نون ايكونوميك كناخذوا غير لانتيغي سون بلافون سون كابيتال. هاهي ديك 800 هي عطاتنا 9608.849. موراها نيشان غندوزو ليا بغيت. الوغ هاد ليا بغيت هو اللي كيكون عند كلشي فيه مشكله. الوغ الا جينا الا خلاوكم تخدموا في ليكزامبل بالبلان كونطابل غتمشيو البلان كونطابل في الاخير كاع كاين البلان كونطابل طبعه جديده كاينه في صفحه 62. بلان كونطابل طبعه جديده كاينه في الباج 61. كاين الانيوال كتشد داك المونطون كتقسمو على 12 باش كتلقى المونسيوال. الوغ دابا غندوزو ليا بروت. ليا بروت كاين واحد الطابلو غادي تلقاوه في السيت ديالي داك لي كوغ راه حطيتهم فيه راه فيهم الطابلو ديال ليا. الوغ ليا هو الاس ان اي فوا لوطو موان لا سوم ا ديدوير. غادي نشوفو داك الاس ان اي انا ترونج جانا. داك الاس ان اي جاينا في لا ترونج ما بين 6666.68 و 15000. لوطو هو 34. لا سوم ا ديدوير هي 1433.33. عطاتنا 1833.67. الوغ دابا مور ليا بروت فاش كنحتاجو حنا ليا بروت كنحتاجوها باش نكالكوليو ليا نات. ليا نات هي ليا بروت موان 30 fois nombre de famille. Alors monsieur Salah marié et père de 4 enfants. Alors 4 enfants plus ta femme plus la femme ديال monsieur Salah هي 5. يعني النومبر ديال nombre de personnes في la famille هما 5. يعني 30 fois 5 عطاتنا يعني هي ليا بروت موان 30 fois 5 عطاتنا 1683.67. الوغ غتقولوا هاد 180 منين جبتها وديال انا بلافون. هاد 180 البلافون ديال هادي. الوغ البلافون ديال اما هنايا كنديرو 6 بيرسون اولا كنديرو 180. يعني هاد 30 في 5 عطانا 150. كل ما كتكون صغر من 180 راه كنخدموا بها. باش كتكون كبر من 180 كنخدموا 180. راه عقلوا معايا مزيان هاد 180 راه هاد ديال هذا. salaire net à payer هو salaire brut global moins les retenues sur salaire. شنو هما لي retenues هما لا سنسس امو سيمار سيمار وليير نت. كتكون عندنا شي مرات لافونس ولا لوبوزيسيون. شوفوا ما شنو عطيكم في التمرين. الو حنا عندنا غير لا سنسس ها هي امو سيمار وليير نت عطاتنا 11402.18. le même calcul pour mademoiselle عيشة. le même calcul ما فيها هذه تجي تريك من غير ان هي راها ديفورسي. لاحظوا باش غادي تجيو تحسبوا ليا تحسبوا داك ليا راها ديفورسي. يعني النومبر ديال بيرسون في لا فامي هما 2. صافي هادشي اللي فيها مادموزيل عشان ميم كالكول كتبقاو تحفظوا غير لي فورمول. دابا غندوزو لمسيو علال. علاش قالوا لنا على مسيو علال غادي نشدو الاس بي اي كلهم راه لي كالكول حتى لهنايا. لي كالكول راهم حتى لهنايا راهم كلهم بحال الاخرين صوف هنايا. شي مرات تخرج لكم ليغنات سالبه نيجاتيف. فاش تخرج لكم ليغنات نيجاتيف راكم تخدموا بها. يعني بلا ما تقول انا راه عندي شي فوت ولا شي حاجه ما عاود تاكد من الحساب من لي كالكول من الاول. وإلا لقيتيها تاكدتي من الحساب ولقيتيها باللي بصح خارجه سالبه راه غادي تبقى سالبه. راه سولت عليها انايا براسي اول مره فاش خرجت ليا كنت خدمت ديجا واحد ليكزارسيس وخرجت ليا ليغنات نيجاتيف وصافي ودخت وما كملتش التمرين. ترول ليا عقلي صراحه فاش مشينا فاش درنا الكوريجي ديال ليكزارسيس في الطابلو
لقينا بصح بلي خرجات نيجاتيف، وقال لنا البروف بلي راه ماشي مشكل، شي مرات تقدر تخرج نيجاتيف وغادي نقدموا بها نيجاتيف. هيا الوغ علاش دينا هادشي كامل درنا في كالكولاتريس. صافي ما تنساوش ديروها ما بين اونتر بارونتيز باش ما ترول ليكمش الحساب. هيا هاد الخليل اللي خرج لينا هو اللي خرج لينا، ولكن الا ما درناش لي بارونتيز غادي ترول لينا الحساب فريمون. الوغ هكا غادي نكونوا سالينا الكيسيون الثانيه. سالينا الكيسيون الثانيه غادي تلقاو هاد الكوريجي كله بي دي اف، تيليشارجيوه بي دي اف غادي تلقاوه في السيت ان شاء الله. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد جوج اسئله. بقاونا جوج ديال الاسئله الاخرين اللي هما البولتان دو بي والليفر دو بي، غادي نخدموهم في الفيديوهات المجيين ان شاء الله.